وهجديلا وهلا وهجديلا. وهلا وهجديلا وهلا وهجديلا وهلا وهجديلا هلا وهجديلا وهلا وهجديلا وهجديلا وهلا هلا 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 هجديلا. ايه، ما كاين بس، دايزه دايزه. خوت، سمحوا لنا، واحد اشهار ديال التيد داز، سمحوا لنا، الله يرحم الوالدين. اشهار ديال التيد مرة مرة كيدوز. مهتم الياس، اللي مهتم بهذه السيده، اللي مهتم بهذه السيدة يكتب لي مهتم بها، مهتم بها. يلا، قالت لكم يكون راجل معقول، ولد الناس، مرضي الوالدين. والدين. يلا طلع، تفضل. اللي مهتم بهذه السيدة، بغينا راجل معقول. السلام عليكم. دير الكاميرا خويا. مرحبا خويا، مرحبا خويا الفقيه، تحياتي. شحال في عمرك؟ السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم. شحال في عمرك اخويا؟ قريب، بقات لي واحد 2 semaines، عندي 35 ان شاء الله، 35. مزيان. مسح الكاميرا اخويا، مسح الكاميرا ديالك. OK. لا، ما دير صبعك، صبعك لا، دير مسح الزيف. Attends. هاكاك فركتيها مزيان. قول لي، سماك الله. توفيق من فرنسا، 35 سنه، voilà، خدام الحمد لله. Voilà، je viens de déménager، كنت في مونبوليي ساكن، دابا راني في السيدة مهتم بها؟ اه، صراحة مهتم بها، الى كان كتاب ان شاء الله، علاش لا، مرحبا. تفضل، هضر معاه. السلام عليكم. السلام عليكم. Ça va، لاباس؟ كلشي مزيان؟ الحمد العائلة؟ لله بخير طبعا، الحمد لله، شكرا. ممكن نسولك؟ Oui. واش انت فايتك جواج؟ Non، j'étais en couple mais j'ai pas ما درتش. Attends، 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 français؟ Oui. Non، français non. كنت en couple. درجة ولا l'anglais؟ درجة ولا l'anglais؟ العربية، ماشي العربية ماشي مشكل. Non، كنت في علاقة ويعني فهمتيني، غير حلال normal، ما درتش ال mariage، ما درت والو. Après on est séparés، j'ai pas، ما عنديش الاولاد، ما عندي والو. OK، so زعما كنتي فايت جواج ولكن حلال؟ حلال، يعني كما نقولوا juste en couple، ما عمري تزوجت، ما عنديش l'acte، ما عنديش l'acte. Jamais. اشنو اللي انت بغيتي في المرأة زعما من هنا لقدام؟ اشنو الافكار ديالك في المرأة ديالك؟ الافكار ديالي، انا بغيت تكون بنت الناس، تكون انا سمعت النداء ديالك عجبني، c'est pour ça راني طلعت باش ان شاء الله الا تفاهمنا، علاش لا، مرحبا. انا باغي الحلال، بغيت الزواج، voilà. ما هضرتش عليك انا، كنهضر على انت، اشنو هو الافكار ديالك بوحديتك، اشنو هو اللي بغيتي في ال wife ديالك، المراة ديالك؟ بغيتها تكون مثقفه، تكون قاريه، تكون يعني كتفاهم معايا، voilà، تعرف طيب شويه، تعرف دير حوايج، حتى نعاونها، ما كاينش مشكل، voilà. اشنو الافكار ديالك المراة تكون خدامه؟ انا بالنسبة ليا، الى انا ما عنديش مشكل الا كانت خدامه ولا ما تخدمش، انا نخدم، ماشي مشكل، يعني غير داك التفاهم، يعني la communication بيني وبين المراة، بيني وبينك، نكونوا مزيان، يعني نكونوا مفاهمين. عندي واحد السؤال اخر، parce que انا قارية في داكشي ديال criminologie، داكشي، انا راني دكتور نفساني. So انا كنبغي انا شي واحد نفهمو، كيكون شي مرحلات زعما اللي كنا على برا، كنبغي نفهم انا الراجل كيفاش غادي يصرف على برا. OK، so قول مثلا حنا في ال restaurant وجا عندي شي واحد وبدا كيهضر معايا وكيقول لي شي هاد الهضره، فهمتي، ما دايرة انا والو، وانا شوف كيفاش كان كنلبس محترم، مش انا جا ما خارجه انا، فهمتي. دابا السيد جا عندنا. كيبقى كيهضر معايا زعما ما احترمكش ما شافكش، كيفاش غادي تتصرف؟ كيفاش غادي نتصرف؟ انا bien sûr غادي نديفوندي مراتي، غادي نشوف معاه، انا اللي غنهضر معاه، انت ما تهضريش معاه، انا اللي غنشوف، انا اللي غنهضر معاه. بالحق غنحاول نهضر معاه، ماشي انني غنكون يعني agressif ولا شي حاجه. غنشوف الطريقة ديال الكلام، الجواب ديالو اللي غيجاوبني وكيفاش يعني وعلاش بغاك، يعني obligé خصني نعرف السبب. انا ما نديرش شي حاجة ديال التسرع ولا كذا. ممكن يكون سولك على شي حاجه، فهمتيني، c'est normal. يقدر يكون ماشي ولد البلاد، يقول لك فين جاية البلاصة الفلانيه، انا ماشي من هنا ولا شي حاجه. هذيك oui، je نقدر نخل ça passe، mais شي حاجة اللي هذا ما obligé غنهضر معاه بواحد الطريقة عاوتاني اللي غيستاهل، voilà. OK، j'aime. واحد سؤال اخر، اسمحي لي فقيلة طولت على سؤالين. ماشي مشكل، ماشي مشكل، راني في l'enquête دابا، معليش. اول. Non، ما كاينش مشكل، معليش، مزيان. واحد افكار اخر، désolée، اسمحي لي شوية الدارجة ديالي شوية ناقصه شويه. Non، ماشي مشكل، non، كنفهم كلشي، معليش. الا كان عندي شي مشكل، زعما انا دابا خدامه، OK، وقلت لك انا صافي ما بقيتش بغيت نخدم وعييت، ودراري زعما في الخدمة كيبرسوني وطن طن طن، شنو بان لك؟ انا هو الراجل ديال الدار، انا obligé غادي ناخذ la responsabilité، غنكون خدام، غنكون stable. هذه اول حاجه، soit يعني soit تكوني معايا هنا، soit انا نمشيو نختاروا شي دولة واحدة اخرى، ما كاينش مشكل فين نعيشوا فيها. وكيفاش انت داير مع الدين ديالك؟ انا الحمد لله، انا كنصلي، ما عنديش مشكل، انا ولد عائله، فهمتيني، والاصل ديالي انا كيعرف الفقيه الريافه، انا ولد فاس، خلاقيت فاس، mais الاصل ديالي ريفي، الحمد لله. حنا كنبغيو شلح شلح. الريف، واه، انا كنبغي المعقول وكنبغيو المعقول، الحمد لله، و voilà، و je suis quelqu'un d'ouvert، يعني متفتح، متفتح في جميع اي حاجه، ما عنديش مشكل. اسمحي لي، انا ما عنديش مع فرنسا، ما كنفهمش فرنسي، عارفك الا قلتي شي حاجه. معليش معليش، يعني قلت لك انا انا انسان متفتح، يعني مع جميع الناس يعني، voilà. OK، cool. So نقول لكم انا ربابه هندي ترى. سمعت. وكبرت في كان ولدت انا في نيويورك وكبرت في نيويورك، ماشي كبرت في شي وديه اخرى. انا كبرت في واحد الودية قاصحة بزاف، so داك ال féminité، داك ال féminin، راه خاصني شي واحد اللي هو غادي يخليني يكون féminin. كيفاش؟ يحترمني، يتهلا فيا، ونفس الوقت we take care of each other. واش كتهضر l'anglais؟ لا، كنفهم شويه، كنهضر المانيا شويه. اه OK، alles klar. Alles klar. Alles klar. انا كنعرف بزاف la langue. انا espagnol، French، شوية المانيا. انا اللي مهم ليا، انا بغيت، انا مغربي وانا بغيت نكبر ولادي مغاربة ويشدوا في الدين، ولكن نفس الوقت انا بغيت شي واحد يحترم جيت الوالد، حتى انا راه نص، انا راني نص نص. ضروري. انا مرات، فهمتي، انا نكون طيبة الطاجين وكنسمع الموسيقى هنديه، وانا بغيت شي واحد اللي كيفهم ديك المرحله. انا فاهم، oui. لي انا الانسان ضروري كيكون واحد التفاهم. الانسان فاش غيتزوج واحد الانسان ضروري غيبغي والديها، غيبغي الاسرة ديالها، انت كذلك تبغي الاسرة ديالي، فهمتيني، هذه هي la famille، voilà. OK. شنو بالك السي فقيه؟ الصراحه. मेरी ज़िंदगी है इटालिया इटालिया. मेरी ज़िंदगी. يا. تبتي وحصني. تبتي وحصني، تبتي تبتي وحصني، راكي في العروسة وعماريه وقدام الناس كيشوفوا فيك ويدير تبات ورزانه. صراحة بجوجكم زيتو زوينين، مؤدبين، مخلقين، فيكم ما يتعيب صراحه، ولكن تيبقى الراي ديال بيناتكم، يعني واش انت عجبك هذا السيد ولا ما عجبكش؟ نقول لك صراحة فقي. ماشي هو راه ظريف وبان لي راه open minded، زعما يقدر يقبلني وانا قبله وانا ما عنديش مشكل، ولكن نقول لك الفقي عندي واحد المشكل بينات déjà كنت انا درت علاقة مع الناس على برا وما صدقاش ليا، و بغيت انا شي واحد اللي كاين هو في ميريكان صراحه، parce que واحد العقلية ديال الميريكان ماشي بحال فرنسا، و désolé، وماشي حتى راه جربت ودويت مع les amis وشفت انا داكشي، وغادي يجي واحد المرحلة ما غاديش نتفاهموا فيها. هي بالنسبه، اسمحي لي نقاطعك، ماشي انا سوا تفاهمنا سوا ما تفاهمناش ماشي مشكل، اسمعي لي، حنا كنبقاو خوت. OK، بالنسبة نفهمك غير نصح لك واحد النقطه. الناس فرنسا ولا الناس اسبانيا، بالنسبة لي عشت في اسبانيا شويه، عشت في فرنسا، عشت في الالمان، عشت في هولندا، OK، يعني انا مغربي، فهمتيني؟ يعني انا انسان مغربي، كتبقى على حسب التربية ديالي، تربيه الوالدين كيفاش ربوني انايا، فهمتيني؟ اما كاينين في فرنسا تلقاي مزيان تلقاي خايب، في امريكا تلقاي مزيان تلقاي خايب، partout فين ما مشيتي، هذا هو اللي كاين. يعني كتبقى مسالة ديال التفاهم، c'est tout، هادشي اللي كاين. يعني حنا اللي تفاهمنا مرحبا، ما تفاهمناش ما كاينش مشكل، عادي، كنبقاو خوت، وكنشكروا خونا الفقي على هاد الاستضافة اللي طلعنا فيها، الله يرحم والديك، voilà. شكرا، نمستي، الله يحفظك ليا وبارك الله فيك، الله يسهل عليك انت. Thank you so much. اقولي لي ما بغيتيش ولا علاش؟ هو ظريف ظريف، mais I think، نقول لك صراحة، I think it's too much. كيفاش؟ او نسيت، انا ما كتعرفش l'anglais، désolé. I don't think so، no. ايش كتقولي تما؟ كيفاش I think فين؟ قي ما جاش. ما عجبكش؟ واش بغيتي؟ وصافي، نشوفوا القضية كي دايره، نشوف القضية كي دايره، شوف الزيف حياتي ولات كي ممكن نشوفوا شي واحد اخر ولكن هو امريكاني. انت قلتي في ميريكان، انا قلت لي قبيلة يكون في مكان. نقول لك صراحه، الا كان امريكان احسن، حتى راه déjà جربت انا اوروبا وما عقليتهم ماشي بحال الامريكانيين، عندهم هما شوية معقدين على الامريكانيين. ياك؟ يا والله، انا راه عايش في لندن اصاحبي، راه داك لندن راه داير بحال المغرب بال classe. والله مشيت تماك انا صحاب راه مشيت لباكستان، كنقول واو، كلشي لابسين الحجاب والنقاب، كنقول واو، واش انا الانجليز ولا الباكستان؟ معقدين في اوروبا والله بزاف. حنا عندنا AC، عندنا clima، كلشي كي الحمد لله. شنو هما اللي معقدين؟ شنو اللي معقد فيهم؟ شنو اللي معقد فيهم؟ ما عرفت كيفاش نشرح لك بالدارجه، اسمحي لي. المهم ممكن نقلبوا على شي قضية اخرى. المهم بلا ما نهضروا على اوروبا، حنا كنحترم الناس اوروبا، تبارك الله عليكم، انتم عندكم القانون زوينة على امريكان، وحنا في امريكان محتاجين بحال ديك الافكار اللي عندكم، ولكن حنا عايشين بخير اكثر منهم في اوروبا. نقول لك الصراحه، عندنا clima خاي وما ما عندهمش clima، باقي كيصبنوا هما حوايجهم. شكون هما هادو؟ اوروبا كيصبنوا هما حوايجهم بحال داكشي ديال المغرب، كيصبنوا حوايجهم بيديهم، باقي عندك. دابا انا كنصبن حوايجي بيدي. ماشي انت، ما كنقولكش انت، يا ما كنقولكش انت، كنقولك اصحاب اوروبا. ملي مشيت انا اوروبا وانا دابا راه في الناس اوروبا، انا راه في اوروبا. انت في اوروبا؟ وفين؟ قلت لك انا في قيمة كنعرف عليك والو، قلت لك راه انا اول في مرة. اوروبا، يعني حتى انا كنصبن كيروطي بيدي. لا، ما كنقولكش. ايوا هو دابا هي هادي. دابا بصح كنقول لك انت كتسبي افكار. فينا، حنا كنشوفو فيك. لا، بصح لا، ما انا كاين لك كنكذبش. خاطر وكا كنشوفو فيك. هي دابا انا لا. كنصبن كرصوني كنصبنو بيدي. هي لا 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 فقي لا، désolé، قلت لك انا انتم عندكم ديك simple la vie، عندكم la vie simple. ماشي بحال حنا اللي عايشين في امريكان، عندنا واحد الافكار ديال materialism، فهمتي؟ وانا كنحترم داكشي، بالعكس كنحترم داكشي، la vie داك كتهلاو في راسكم. نتهلاو في راسنا، نصبنوا راسنا بيدينا، هادي تهلا في راسك. دابا ما فهمتكش انت ما بغيتيش تدخلي لراسك كيفاش كنتهلاو في راسنا وانت كتقول كنصبنوا كوالتنا بيدينا. ودابا ما فهمتينيش. دابا قلت لك انا راه جاية من ميريكان، عندنا واحد الافكار على اوروبا، زعما واو الانجليز، واو، like oh my God، right؟ ملي مشيت لاوروبا ملي مشيت لاوروبا كيبان لي بحال المغرب بال classe، فهمتيني واش بنقول لك؟ انتم عندكم زعما عندكم في الطواليت عندكم ديك السخونيه، فهمتي؟ اللي نتوما كديروا حوايجكم تماك. حنا في امريكا ما عندناش داك الشكل بحال هكاك. داكشي علاش قلت لك نتوما كتصبنوا نتوما حوايجكم وكديروا كتعلقوها في ديك السخونيه اللي عندكم في ال douche، c'est vrai ولا؟ كنعلقوا حوايجنا في scaldamento. ولا it's true، راه الصراحة انتم عندكم ديك السخونيه في الطواليت اللي هما، فهمتي؟ الكابينه. oui، داك اللعيبة اللي كيكون بحال شوفوا. ما بغيتش نهضر، انا ما كنهضرش عليكم خايب على اوروبا، يعني قلت لكم شنو هو الفرق بينات ميريكان. حنا كون عا حنا دايرين بحال princess. كون عا بقيتي حنا ميريكان دايرين كون عا بقيتي ساكته على ما قد الناس حبوك في الاول، على ما قدر الناس دابا كون شدوك في زرقه ما كتخرج. جادا كون شدوك كون هردوك هردوك هردوك. désolé désolé، انا مشكل اللي عندي كندرج على l'anglais. دابا هادي شو والله ما ديت عليها، لان خضيره، هي خضيره البنية خضيره، ما تعرفش تهضر، هي خضيره وصافي. هي دابا راهي قالت شحال من كلمة ولكن هي خضيره، ما راه هي قلبها زوين، ظريفه، هبيله وصافي، ظريفة درويشه. شوفي دابا انت ميريكان عايشه في ميريكان تما، راه قريب يسطيك الترام تما، قريبه تسطيك. ميدك. شوية قريبه شوية يهرب لك. دابا نقول لك صراحة راه هو راه كبر في الدرب ديالي صراحه. ترام. كبر في الدرب. yeah. ظريف، هو ظريف شكل. صراحة راه businessman، كيفاش كيهضر راه كيهضر بحال نيويوركو راه هو. بلاتي نطلعوا هاد السيد، قالك طلعني، بلاتي نطلعوه. طلع سيدي الحسين، نشوفوا الحسين. طلع سي الحسين. قولي لي انت كطيبي شوية الماكله؟ او كيفاش كنطيب؟ كنطيب ماكلة الهند، كنطيب كلشي. اش كطيبي الهند؟ اش من ماكله عندكم الهند؟ كلشي. عرفتي شنو؟ مش اما نوريها لكش دابا، والله الا طيبت انا داك الحمص. وديك وريني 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 وريني. بلاتي بلاتي. نوضي وريني نشوف. والله اذا كنطيب بزاف، يلا بلاتي. في ساكنة في ميريكان، في ساكنة في فيلا. ها. ساكنة في فيلا في ميريكان. وصافي تمر صاحبي، واش بيتي هما يتزوجوا بيا بفلوس وما يتزوجوا بيا بالحب؟ الله يهديك. بلاتي. يلا. الله تجيب هي جبدنا ال lunch box ديال الهاشمي. واش انا عباد الله؟ واش انا عباد الله؟ برياني. جاب لي lunch box ديال الهاشمي. ها برياني، هادي برياني. برياني. شنو برياني؟ ها برياني، شتيها؟ ها برياني. بلاتي ضروري. عمرك حمص ديال الهنود. هيا. الله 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 الله، اش داك خيلوطه، اش داك خيلوطه. وبلاتي. اش داك خيلوط؟ عرفتها. كفيته، ويلي ويلي على كفيته. الله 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 الله، شهيتيني، يعطيك الويل. طويجين، شوف الداخل عمر. لا، خاوي، ما طيش فيه. هي زيدي. مراكشية، كاين طنجية، كاين كلشي. كطيبي الطنجيه؟ ضروري، اشوف كناكل انا صحيه. شوف، كندير انا الماء مع القرفه و فهمتي، وصحي، انا كناكل صحي. تبارك الله، السيدة صحاب كتاكل داكشي ديال خنزو بنين، ترى تاكل هذاك الشيء الصحه، القرنفل وسميتو ودوك باضيان ودوك سميتو، اش كيقولوا لي، شنو هي ديك شريحه؟ فيها. تفاحه. اشوف، نقول لك واحد القضيه، les fruits اللي كاين هنا في امريكان حامض، ماشي بحال البلاد. كيفاش حامض؟ خايبه، راه ميكروب، راه كيبنيوها في، فهمتي، كيبنيوها، راه شي ماشي vrai. شتي، هذا ماشي vrai، ماشي زعما جات من شجر ولا شي حاجه، حامض. طبيعيه. راه كيصوبوا كلشي هنا. والله راه اقسمك بالله، عشت في المغرب عام وضعفت، واكله شاربه مزيان وفرحانه، غير جيت هنا وجاتني واحد 10 كيلو، بقات لي كرشي و l'anxiété والمرض غير بالماكله ها كاين غير هادو. تهربوا لي انا هادو حرات مخي، حسيت به مشى وجا مع هادي، ما يمكنش، ما يمكنش، مشى وجا، مشى وجا. عرفتي، عندها شي افكار عميقه. يلا يلا، نمشي نرجع هادي، انا معاك. مازال باغا تبقاي معايا ولا؟ لا، انا نرجع هادي للثلاجة وانا معاك. OK، عجبني الحار. شوف، شريت La Vache qui rit ب jalapeño. على رقبتي، خاصك احساس انت وترتب، خاصني نشوف لك احساس، احساس خاصها احساس. والله خاصك احساس، احساس. راه حطك المرة الثانية ميري. الله يكبر بك يا سي، بقى الله يحفظك ليا. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك يا احساس. اشوف، بلاتي نوريك واحد القضية اخرى. عجب سي هذا، عرفتي شنو هذا؟ بصلة، تومة، شكنجبير، زيت العود، فلفلة خضراء، فلفلة سمراء وفلفلة حمراء. so قلت ما بغيت نصوب شي حاجة من ناكل، كندير هادي باش من ناكل انا الخضرة، ندخل الخضرة في ماكلتي، دايرة بحال هاد الشكل. so وقت ما كناكل ونطيب شي حاجة كندير، فهمتي؟ كتاكلي الخضروات؟ ضروري، oui. عفريتة عفريتة. ياك؟ كتمشي للهند؟ مشيت ليها. واش كتمشي ليها؟ كيفاش كنمشي ليها؟ كنمشي انا من بلادي، انا ما كنمشي للمغرب، كنمشي ندير انا في الهند. اي شدوني ومبقاش نرجع هنايا. ولكن انت هنديه. ولكن واخا هندية، راه الهند راه عرفتي كي داير، راه خطير اصاحبي، راه ما عرفتيش واش انت غادي تمشي تخرج على برا وترجع في حالاتك. راه هما كيشوفك انت ديك كيفاش نقولها بالدارجه، داكشي اللي عندك في الداخل كيشدوك وكيبيعوها. كيفاش يديو لك اعضاء؟ ديالك بحال مصران، بحال داكشي اللي كاين فيك داخل كيبيعوها في الهند. و اذا واقيلا انت فايته ماشية، ياك؟ لا، مشيت لها جوج خطرات. ها داو لك شي عضو من العقل. ولا دابا راه مشيت شفت الهند، راه عرفت انا كي داير. شفروا لك شي حاجه، المهم شي pièce شفروها لك.